أختي العزيزة عايزة أقولك حاجة، برغم انك ساعات بتكوني ابرد من التلاجة، بس بصراحة وجودك جنبي بيقويني، ما اقدرش استغنى عنه مهما طلع عيني. فاكرة حكاوينا وذكرياتنا سوا سوا، دي بالنسبة لي علاج دوا دوا دوا. على طبيعتي معاكي حتى اقولك علامة، اننا قاعدين وبنحكي واحنا بالبيجامة، وانتي معايا بكل سروري، وادي بجامة من جوري، ونرحرح بالبيجامة نروق حبة تعبنا ياما.